اهلا وسهلا. اذا غادي نحاولوا نتناولوا الموقف الجديد ديال المانيا تجاه المغرب وقضيته الوطنيه من خلال البلاغ الاخير ديال وزاره الخارجيه الالمانيه ديال الحكومه الجديده، الحكومه اللي جات من مور ميركل، الحكومه ديال لي سوسيال ديموقراط. اذا فكما توقعنا في الفيديو الاخير ديالنا المتعلق بالمانيا والطريقه كيفاش نفات بها المانيا التقارير التي اغضبت المغرب، وايضا الطريقه اللي تنكرت بها المانيا للباحثه إيسابيل ويرنفيلز، واللي اكدت المانيا بان هاد الباحثه هذه ولا هاد الدكتوره هي سويسريه. اذا بهذه الطريقه هذه كانوا دي بريميس دون غروند ديسيزيون دون ديسيزيون تري امبورطونت اللي غادي تجي من عند المانيا، اللي كانت في داك الساعه كتطبخ وكتوجد. ومع بدايه الولايه الجديده ديال الحكومه الجديده ديال لي سوسيال ديموقراط، اكدت الخارجيه الالمانيه ببلاغ نشراته وهي تعلن عن إرادة ألمانيا بناء شراكة مع المغرب تنظر إلى المستقبل أو موجهة إلى المستقبل، وأنها تريد أن تتعامل مع المغرب بندية، يعني ديغال إيغال. أما الجديد فهو أن ألمانيا تعتبر الطرح المغربي للحكم الذاتي لأقاليمه الصحراوية هو مفتاح لحل هذا النزاع الذي عمر طويلا. وحنا كما العادة مشينا نشوفو comment les autres pays ont reçu cette décision. و bien sûr طبعا العين ديالنا على إسبانيا، لأن هاد لا ديسيزيون ديال ألمانيا غادي تحدث واحد التغييرات كبيره في اوروبا بيان سور لصالح المغرب. وغادي نشوفوا واش اسبانيا غادي اون فا لا ميتر او بي دو مور، ولا غادي نشوفوا في الايام القليله القادمه كيفاش غادي يكون لو كومبورتمون ديال المانيا، ساشون كو هاد لو بارتناريا ديال المغرب مع المانيا il est en mesure de neutraliser et mettre l'Espagne au pied du mur. إذا فكما توقعنا الإعلام الإسباني وكل واحد من الموقع ديالو تناول هذا الموقف الجديد لألمانيا. إذا جبنا جوج ديال المواقف، واحدة ديال اليمين اللي عنده تقليديا عنده واحد الموقف من المغرب اللي كيعتبروه تهديد على اسبانيا. فعنوانات هذه فوس بوبولي يعني صوت الشعب، عنوانات لوس بوديروسوس اليادوس دي مارويكوس فرينتي a اسبانيا، استادوس يونيدوس اسرائيل y ahora المانيا، يعني الشركاء الأقوياء للمغرب فرينتا إسبانيا، يعني ضد إسبانيا. صافي دابا بحال فهموا التعازيلة، صافي تعزلت إسبانيا بوحدها والمغرب مع الشركاء ديالو. شكون هما هاد الشركاء؟ الولايات المتحدة الأمريكية، إسرائيل، 3 النقط، والآن ألمانيا. صافي دابا إسبانيا تأكدت بأن ألمانيا صافي غادي ترجع حليف ديال المغرب. إذا من تحت كاتبين el nuevo gobierno socialdemócrata ha mostrado su apoyo a Marruecos en el conflicto del Sahara. أن هادشي هذا هو اللي كيهمهم، هي القضية ديال الصحراء، يعني أن الحكومة الجديدة ديال لي سوسيال ديموقراط أظهرت ولا أكدت دعمها للمغرب في نزاع الصحراء. إذا ذكرت هذه الصحيفة هذه ديال فوس بوبولي، ذكرت بالأزمة الدبلوماسية بين المغرب وألمانيا واللي انفجرت في مارس وماي الماضي، عندما استدعى المغرب سفيرته في برلين، وعلل المغرب هاد القضية هذه بأن ألمانيا كتقوم بأعمال عدائية ضد مصالح المغرب، وخصوصا في قضيته الوطنية، يعني القضية ديال الصحراء المغربية.
وأكدت هذه الصحيفة ديال فوس بوبولي أن المغرب أصبح يحصد الدعم العالمي من عدة دول مهمة في واحد التوقيت جد صعب اللي كتوجد فيه العلاقات المغربية الإسبانية. حيث أكدت وزيرة الخارجية الألمانية أنلينا بيربوك أن المغرب وباقتراحه الحكم الذاتي منذ 2007 تقدم بمساهمة كبيرة لحل هذا النزاع نهائيا. وقالت هذه الصحيفة ديال فوس بوبولي أن تصريحات الوزيرة الألمانية كيتزادوا على المواقف المؤيدة للطرح المغربي واللي عبرت عليها عدة دول مهمة وكبيرة خلال الأشهر القليلة الماضية. وذكرت الصحيفة بأن هذا الشيء هذا بدا باعترافات ترامب في 10 ديسمبر 2020. ورجعت الصحيفة لتصريح الوزيرة الألمانية اللي زادت بأن المغرب، أكدت الوزيرة الألمانية الوزيرة ديال الخارجية بأن المغرب شريك مهم لألمانيا. هذا لو ريزومي ولا ليسونسيال اللي جا في هاد الصحيفه ديال فوس بوبولي اللي هي من اليمين اللي كما قلنا تقليديا هو كيظن بان المغرب كيشكل عليه واحد التهديد. اما الصحيفه ديال اتالايار اللي هي في الحقيقه ما نقدروش نقولوا بان بحال الصحف بلوتو الاسبانيه كامله، لان اتالايار كتعطي باغيه دير واحد الجسر ما بين الضفه الجنوبيه ديال المتوسط والضفه الشماليه، يعني ما بين المغرب واسبانيا، وهي ما عندهاش واحد النظره بان المغرب كيشكل واحد التهديد على اسبانيا، بل بالعكس كتشوف بان المغرب يقدر يكون اون اوبورتونيتي بور لاسبان. فهاد الجريده هذه عنوانات ألمانيا respalda el plan de autonomía marroquí para el Sahara، يعني أن ألمانيا دعمت الحل ديال الحكم الذاتي في إطار السيادة المغربية للصحراء المغربية. وأكدت هذه الجريدة أتالاير بأن هذا كيتعتبر تحول كبير في موقف ألمانيا. ورجعت الصحيفة لنفس النقاط اللي جاو في تصريح الوزيرة الألمانية، أي أن المغرب تقدم منذ 2007 بالطرح اللي كيحل النزاع نهائيا، وأن ألمانيا تساند هذا الطرح إضافة لكون المغرب شريك استراتيجي لألمانيا. زيادة على هذا أثنت ألمانيا على الإصلاحات المتقدمة في المغرب وانخراط المغرب في عملية السلام في ليبيا، وعلى العلاقات المتميزة اللي تقليديا هي ودية ما بين المغرب وألمانيا منذ 1956 تاريخ استقلال المغرب. وكما ذكرت الصحيفة بأن المغرب شريك مهم، شريك اقتصادي وتجاري بالنسبة لألمانيا. ففي 2019 استورد ولا صدر المغرب ما قيمته 1400 مليون أورو اللي صدر المغرب. أما ألمانيا فصدرت المغرب ما قيمته 2200 مليون أورو، وهما عندهم بيناتهم واحد الشراكات كبيرة جدا في عدة مجالات، من بينها الهيدروجين فيغ ولا الهيدروجين الأخضر. كما أن ألمانيا تعتبر من بين أكبر المانحين للمغرب من حيث الدعم المادي. قبل ما نمشيو للخلاصة ديال هذا الموقف الجديد ديال ألمانيا، لازم ما نذكروا شوية بالتاريخ الناس اللي كيقولوا بأن ميركل هي كانت من ألمانيا الشرقية، وألمانيا الشرقية كانت عندها علاقات متميزة مع الجزائر لأن الجزائر كانت تابعة للمعسكر الشيوعي. فالمغرب عنده علاقات متجدرة في التاريخ مع الإمبراطورية الألمانية. فالمغرب كانت عنده علاقات مع الإمبراطورية الألمانية في العهد ديال غيوم دو هو اللي كان قبل لا بروميير غير مونديال. وكان المغرب غادي تسبب في اندلاع الحرب العالمية الأولى 3 سنين قبل ما بدات، يعني في 1911 فيما يسمى بلو كو داغادير. لو كو داغادير عندما أرسل غيوم دو باخرة حربية قرب أكادير مهددا فرنسا.
فرنسا اللي كانت بدات كتستعمر المغرب خلافا الاتفاقيات الأوروبية والأخرية كانت في مؤتمر الجزيرات في 1906 اللي كانت ألمانيا معترضة بشدة على استعمار المغرب، وعبرت عليه في عدة مرات وخصوصا في زيارة غيوم دو لطنجة عام 1905 وخطابه الشهير ضد فرنسا من طنجة. إذا العلاقات الألمانية عندها تاريخ كبير وتاريخ متميز، وخص المغرب يفهم يستثمر هاد العلاقات هذه كما كنفهموا نستثمروا في الاعتراف بالولايات المتحدة الأمريكية. فخصنا نفهموا كيفاش نستثمروا مع ألمانيا، لأن ألمانيا سي فغي كو ألمانيا هي من بين الدول اللي خسروا ولا الدولة الكبيرة اللي خسرت الحرب العالمية الثانية وباقي عليها الحصار لحد الآن من ناحية ديال السلاح، أما تجاريا واقتصاديا فألمانيا اللي غادي يتحالف معاها راه غادي يكون عنده واحد الإقلاع اقتصادي وتجاري. إذا هاد الفرصة هذه خصو المغرب يفهم يستثمرها مزيان. أما بيان سور العلاقات الجزائرية الألمانية فما كايناش تو سامبلومون، لان الجزائر ما عمرها كانت جزائر اخترعت بمرسوم سنه 1962، يعني ما كاينش كانت في ديك الساعه المانيا قبل ما توحد كانت المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه. اما المانيا ديال دابا هي بالخصوص المانيا الغربيه كي ابسوربي المانيا الشرقيه. اذا كانت ميركل كانت كتاثر على العلاقات فما كنظنش حيت كانت مع المانيا الشرقيه، لان كانوا الدسائس وكان لو كلون كان الجزائر كيبغي يشري الدمام. اما الان ملين المغرب دفع المانيا باش تخرج المواقف باش تبين المواقف ديالها ما تبقاش داك لي دومي ميزور، فالمغرب خصو يستثمر هذا الموقف هذا ويأثر على المواقف ديال الدول الأوروبية الأخرى. الخلاصة واش المغرب اسكو لو ماروك بوغا انفستير دون سيت ديسيزيون فافورابل ديال الألمان، خصوصا عندما غادي يبداو في استغلال الجبل تروبيك. فالولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا كيتنافسوا على الصدارة فيما يخص السيارة الكهربائية، فواش المغرب غادي يقدر يحتفظ بهم بجوج ويقدر يناور باش ما يفافوريزيش واحد ضد الاخر، لان تكون عندك المانيا والولايات المتحده الامريكيه في جنبك راه يعني عندك واحد الدعم كبير، راه تو بريسك ريزولو لو بروبليم ديال هذا. يعني صافي ان شاء الله في عما قريب تكون هاد القضيه ديال الصحراء صافي تحلت نهائيا باش يمكننا نمشيو للاقلاع الاقتصادي والمغرب يرجع يتعدى هاد المرتبه ديال الدول الناميه ويرجع من لي دراغون بحال اندونيسيا بحال ماليزيا بحال كوريا الجنوبيه. حتى حنا عندنا المغرب باش يلعب الدور ديالو ديال الموقع الاستراتيجي اللي فيه. اذا قلنا واش المغرب غادي يقدر il va pouvoir récupérer هاد لي بروجي اللي كانوا عنده مع المانيا ديال الهيدروجين الاخضر، ساشون كو تبلوكات ملين المغرب وقف هذا راه كاين فوالا ان انفستيسمون دان مليار دو دولار بيردو ا كوز دو لا كريز entre le Maroc et l'Allemagne. تبلوكات مليار ديال الدولار ديال لي زانفستيسمون ديال اللي كانوا غادي يقدروا يكونوا في هذا. كما قلنا بان المانيا من الدول من اكبر الدول المانحه للمغرب، ولا نعود ان شاء الله لهذا الموضوع لان ضروري ما يكون فيه الجديد في الايام والاسابيع المقبله. وما تنساوش تشتركوا معنا ولا تعطيونا الاراء ديالكم باش نقدروا نتفاعلوا مع الاراء ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.